هذه واحد النصيحة لاي واحد باغي ياخذ موتور ديال الشينوا، الله يجزيكم بخير، حاولوا تفاداو هاد الماطر هادو حاليا بما تحل المشكل. ان شاء الله راه غادي يتحل. علاش؟ باش تفاداو هاد المشكل ديال هاد الماطر هادو، لان لا قدر الله تقدر تاخذو توقع في مشكل، غادي تولي طلع هبط، ما غتستافد منه ما والو. هذا علاش خاصكم تفاداو هاد الماطر حاليا. وكاين واحد المشكل اخر ديال السيلان، انه صغير فيه 49. خاصكم تاكدوا الاخوان من السيلان 49 راه فاشل في الطريق، راه بصح في التجارب ديال بزاف الناس. ولكن المشكل الاكبر من هادشي هو ان ديك 49 راه ماشي حقيقية، راه ماشي 49 حقيقية. حاولوا تاكدوا، وباش تاكدوا من هذيك 49 واش حقيقية ولا لا، لان 49 راه مزيان في الطريق. يعني حاولوا تاكدوا من هذيك السيلان واش فيه 49 حقيقية. وباش تاكدوا ديو معكم ذوي الاختصاص، اما cycliste حريفي ولا خذوا من عند شي وحدين اللي كيبغيو يبيعوا بال qualité، ماشي يبغيو يخرجوا. السلام عليكم، سلام.